طيب في أحلى من إنه الواحد يوعى على بكرة ويتصبح بابتسامة مرته؟ عايزتيها هيك؟ والله كتير حلو. اياها. ولادك عم بيلعبوا يقبروني مبسوطين، جيرانك والله أهضم، كله تمام. دخلك إذا بدي أروح على الأوتوستراد منين؟ ما شايفني عم بحكي ولا سوق يعني؟ لا إلا إذا بدكم تحسبوا السقف والحيطان ماشي، هلا مستورة. الله كريم. من حقي أتملك بلبنان وبسعر معقول. ساهم معنا بالحل.